استبر السليمة حياتنا الكريمة والراحة العميمة والبحر التعود الهند وطني وكل هنودي إخوتي وأخواتي أحب وطني بدأت طابور الصباح لغة العربية في المدرسة في MSLPS ചട്ടിപ്പറമ്പ്. السلام عليكم أيها الأساتذة الكرام والزملاء الأحباء. اليوم يوم مهم، اليوم عالمي لسلامة العزية. هل تعرفون ما المراد به؟ أي يوم عالمة لتربية الناس على عادة ഭാരത ഭാഗ്യ വിധാത